السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الكيكه عاديه كما كتشوفوا، سهله واقتصاديه وكتجي بنينه. حيت كنزيدوا ليها حتى كطيب ونخرجوها من الفران. عاد كنزيدوا لها واحد الصوص ديال الشكلاط، واحد صوص زوينه كتزيد تعطي الكيكه ديالنا بنه اكثر. وخليكم معنا نبداو بالمقادير ان شاء الله. عندنا 4 البيضات، 2 خمارات وخماره وواحد الفاني، عندنا كاس الزيت، كاس العصير، كاس السنيده، الدقيق على حسب الخليط، و2 معالق ديال الكاكاو. وندوزو الطريقه ونبداو على بركه الله. واول حاجه غادي نبداو بها ان شاء الله هي عندنا هنا كاس ديال السنيده نديروه هو الاول، وغادي نضيفوا له الفاني، وغادي نزيدوا البيضات ديالنا. بسم الله. صافي درنا البيضات هنا مع السنيده والفاني، غادي نخلطوهم هادو مزيان عاد باش نبداو نضيفوا باقي المكونات. هنايا من بعد ما طربنا البيض والسنيده مزيان حتى كيطلعوا شويه، كنزيدو دابا العصير ديال الليمون شويه بشويه، نضيف شويه ونحرك، عاد نزيد الاخر يبقى ونحرك. نزيد الزيت حتى هو غير شويه بشويه، صافي نزيد اللي بقى لي من الزيت، صافي ونزيد نقرب. دابا غادي نزيد الكاكاو ديالنا هكذا. هنا عندي تقريبا 2 معالق، نحرك حتى هو مزيان. دابا غادي نبدا نزيد الدقيق شويه بشويه، الدقيق والخمارات غادي نضيفهم. نزيد انا عندي الدقيق هنايا راني غير بلتو، صافي غنزيد شويه بشويه ونحرك حتى نساليه. نزيد الدقيق ديما راه كيبقى على حسب الخليط، نتوما راه عارفين عينكم ميزانكم. باقي خاصني نزيد، مبغيتش ندير في مره باش ما خسرش الكيكه ديالي، تقدر تجي قاصحه بزاف، ولا كنزيد غير شويه بشويه ونحرك. دابا بانت لي راه بدات كتقال. انا غادي نكمل ونضيف الخمارات حتى هما
نرجعوا باش نشوفوا الكيكه ديالنا. هنايا كنزيد نحرك الكيكه ديالنا. هنايا بانت لي بدات كتقال كما شفتوا. بارك عليها باش ما تجيناش قاصحه بزاف، غتجي شيشه ورطبه، خصوصا مع ديك الصوص الشوكولاط اللي كنزيدو لها. كتجي الكيكه ديالنا زوينه، جربوا هاد الكيكه، هي كتجي زوينه مع ديك لاصوص. خصوصا كتجي زوينه من ديك لاصوص اللي غنزيدو لها من الفوق باش كنسقيوها وكنخليوها تشرب عاد باش نقدموها حتى كتبرد مزيان كتجي لذيذه. دابا انا تقريبا صافي، غادي ندوز باش نجيب المول ديالي باش نخوي فيه الكيكه ديالنا. صافي دابا انا ساليت من الدقيق، بقى لي مزيد الا زدت غير غادي نخسرها. دابا انا راني وجدت المول ديالي، راني دهنتو وجدتو، بقى لي غير نضيف له الكيكه ديالنا. يلا بسم الله. نهز يدي الفوق باش كتجينا الكيكه مفشفشه وهشيشه بحال هكذا. صافي استمر بحال هكذا تنسالي. ودابا مبقالي غير ندخل الكيكه ديالنا للفران ونرجع ان شاء الله نشوفوها من بعد ما نجبدها من الفران. فملي ندخلها الفران فغادي نوجد ديك لاصوص الشوكولا باش غادي نسقيها باش ملي نجبدها تكون واجده. وهكذا يبقى لي غير نسقيها ونخليها تبرد. دابا غادي ندخل الكيكه ديالنا للفران ونرجعوا نتلاقاو. دخلت الكيكه ديالنا للفران، دزت باش نوجد لاصوص الشوكولا. غادي نحتاج لها قطع ديال الشوكولات، ياغورت ديال الشوكولات وتقريبا كاس الحليب. انا درت كاس صغير، ما بغيتش نكثر الحليب. لا بغيتي لاصوص تجيك جاريه بزاف فديروا كاس كبير تاع الحليب. هنايا عندي هاد الحليب، غادي نزيد عليه هاد الشوكولات ونديرو فوق البوطه من بعد ما يذوب، وعاد غنرجع باش نزيد عليه حتى يذوب ليا الحليب مع الشوكولات. عاد باش غادي نزيد عليه الياغورت ديال الشوكولات ونخلط على ما نخرج الكيكه من الفران. وعاد باش غادي نسقي بها. دابا غادي ندير الشوكولات الحليب ندوز نديرهم فوق البوطه ونحرك على ما يذوب لي الشوكولات، وعاد نضيف عليه الياغورت ديال الشوكولات. صافي لاصوص ديالي ها هي وجدت من بعد ما ذوبت داك الحليب داك الشوكولات مع الحليب، ومني داب زدت عليه داك الياغورت ديال الشوكولات. صافي دابا ها هي والكيكه ديالي حتى هي راها وجدت طابت، خرجتها من الفران جات بحال هكذا زوينه تبارك الله. صافي بحال هكذا. دابا غادي ندوز غادي ناخذ فرشيطه وغادي نبقى نشك بحال هكذا في الكيكه ديالي باش من بعد ما كان نخوي عليها ديك الصوص كتشرب مزيان وكتجي هشيشه وبنينه. صافي بارك ما نكثرش. صافي هكاك. دابا غادي ندوز ونخوي عليها هكذا. صافي بديت تخويت باش كتشرب لنا ديك لاصوص الشوكولات. صافي ودابا غادي نخليها تشرب الكيكه ديالنا ونخليها تبرد شويه
نرجعو نتلاقاو دابا شويه باش نشوفو الكيكه ديالنا في الاخير مني تبرد وتشرب هاد شويه هاد لاصوص ونشوفوها كي جات. وهذه هي الكيكه ديالنا من بعد ما كتوجد صافي كتبرد وكتشرب ديك الصوص الشوكولا. هي كتجي بنينه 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 بزاف خطيره. ديك لاصوص مع الكيكه كيتواتاو. يعني هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا بحال هكذا. كنتمنى تعجبكم وتجربوها ان شاء الله. وهكا غادي نكون وصلنا لاخر الفيديو. كنشكركم على التتبع ديالكم وعلى الدعم ديالكم، والى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامه.